وعشان نعرف أكتر هينضم معانا عبر الهواء مباشرة دكتور كريم عادل رئيس مركز العدل للدراسات الاقتصادية والاستراتيجيات. يعني في البداية عايزين نعرف الإجراءات اللي اتبعها ميناء شرق الصعيد للشحن والسفينة كلينكر. مساء الخير على السادة المشاهدين الكرام. طبعا نشير بداية ان شحن مثل هذه السفينة وما تحمله من مادة غاية في الحساسية لما تمثله في حدوث أي إسالة من أضرار وتلوث للبيئة بتمثل نجاح لخطة الدولة التي تسعى إليها على مدار السنوات الأخيرة في أن تكون الموانئ المصرية بصفة عامة المحيطة بها مركزا للتصدير على أعتاب أفريقيا وأوروبا. طبعا نجاح الدولة في هذه بيضع الدولة على أولى الدول القادرة على التصدير لهذا النوع من الشحنات، لأن هذا النوع بيتطلب كما أشرت حضرتك معايير سلامة دولية معينة، وبالتالي الدولة في هذه بيعكس مدى قدرتها على تطبيق المعايير الدولية، مدى قدرتها الالتزام بالمعايير البيئية الخاصة التي تحفظ سلامة الشحنة وتحفظ البيئة المحيطة بها. نعم دكتور كريم عادل رئيس العدل للدراسات الاقتصادية والاستراتيجية، شكرا جزيلا.